السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نتعلموا كيفاش نقدروا نجيبوا des données من serveur. Donc bien sûr ماناش راح نخدموا حنا ال côté serveur et tout، راح نجيبوا حاجة واجدة déjà ونشوفوا كيفاش نقدروا نجيبوها بال JavaScript، كيفاش نقدروا نبريزونتيوها في ال page تاعنا HTML. Donc كريت انا simple card هكذا خفيفه، حبيتش ندخل بزاف في ال design et tout، donc حاجة باش نوريو le concept برك. من بعد اللي يحب هنايا يكري card تكون شوية كما نقولوا باهيه et tout، تفضلوا، راكم تعرفوا déjà ال HTML و CSS très bien. Donc اول حاجة راح نخدم بهذا ال site اسمه JSON Placeholder. هذا JSON Placeholder يعطينا كيما نقولوا fake REST API، نقدروا نبعثوا له ونجيبوا les données من عنده. Donc voilà، عندنا هنايا ال posts، comments، photos، albums. منا انا راح نجيب posts برك باش نخليوها حاجة simple. Donc اول حاجة لازم نعرفوها هما les méthodes اللي نقدروا نبعثوا بهم. Donc في ال HTTP كاين بزاف methods، منهم كاين ال GET. ال GET généralement نستعملوها باش نجيبو des données من serveur. Donc كي نبعث méthode GET راح يرجعوا لي les données. Donc كي نبعث POST معناتها راح ناجوتي حاجة جديده. Donc كي نبعث POST ال post هنا معناتها راح ناجوتي post جديد. ال PUT وال PATCH généralement باش نديرو ال update. كاين واحد la différence خفيفة بيناتهم mais ما تهمناش حنايا parce que ماناش رايحين نخدمو بهم، رايحين نخدمو غير بال GET باش نجيبو la donnée، هذا ما. Donc ال PUT وال PATCH باش نديرو update وال DELETE باش نمحيو tout simplement. Donc حاجة اخرى لازم نهضروا عليها واللي هي بزاف بزاف importante، اللي هي ال asynchronous JavaScript. Donc واش كنا نخدمو حنا من قبل كامل؟ كنا نخدمو في حاجة يسموها synchronous JavaScript. Donc واش معناتها JavaScript synchrone؟ Synchrone معناتها كي نكتب انا le code، donc généralement JavaScript راح تقرا ligne par ligne، ligne par ligne، ligne par ligne حتى تكملو. هذه JavaScript synchronous. Mais كاين حاجة يسموها asynchrone JavaScript. واش معناتها؟ حنايا في ال JavaScript راهي تخدم كيما يقولوا single threaded. واش معناتها single thread؟ تخدم ب thread واحد، معناتها ما تقدرش دير two tasks في le même temps، ما تقدرش. Donc علاه ما تقدرش؟ Parce que هي كي تخدمت single threaded. Donc واش معناتها هذه؟ معناتها ما نقدرش ندير انا JavaScript، ما تقدرش دير two tasks en même temps، ما تقدرش. Donc كيفاش نقدروا حنايا نجيبوا ال données من ال serveur؟ وهذه ال note لازم تعرفوها، انه كي نبعثوا requête لل serveur وباش يبعث لنا les données ماهيش راح تكون instantanée. انا قادر نبعث لل serveur كيما هذا، قادر دير مثلا une seconde باش يرجع لي هذا le code. بصح اسمها est-ce que ال JavaScript تاعي راح تبقى تستنى une seconde كاملة باش تجيها la donnée؟ Donc هذه ما كاش منها هكذاك، معناتها ال site تاعي راح يبلوكي. Donc chaque requête راح نبعثها ال site تاعي راح يبلوكي، ما نقدر ندير والو حتى ترجع la requête. وكان ال serveur هذا يقعد لي 5 6 secondes، 10 secondes مثلا كان ثقيل، تسمى راح نبقى انا نستنى 5 secondes ولا 10 secondes وما نقدر ندير والو في la page تاعي. Donc هذه ماهيش pratique كامل وما كاش منها. Donc هنايا تدخل القوة تاع واش؟ تدخل القوة تاع ال JavaScript وال browser en même temps. تسمى ال browser هذا تاعنا ماهوش جاي باش غير OK نافيشي لك و ça y est، non، ال browser راه يدير خدمة كبيرة بزاف في l'arrière. كيفاش نقدروا هنايا واش كيفاش تصرا؟ Donc راح نعطيها لكم شغل كيما نقولوا exemple هكذا، mais هو كاين فيه بزاف بزاف techniques. OK، donc حنايا واش يصرا؟ JavaScript كي تحب تبعث requête لل serveur، هنايا راح ندخلو نوتيليزيو حنا par exemple fetch ولا XML HTTP request ولا Axios، كاين بزاف des outils باش نقدروا نخدمو بهذه. Donc ال fetch هذه حنا راح نخدمو بال fetch. Donc اول حاجة une fois كيما نقولوا لونسيوها راح تعطينا حاجة يسميوها ال promise. ال promise هذا ولا الوعد كيما نقولوا باللغة العربية الوعد. Promise معناتها هذا ال fonction ولا هذا الاخر راح توعدني باللي بعد certain temps، ما على بالناش قداش، راح ترجع لي réponse. Donc واش دير JavaScript؟ ايماجينيوها هكذا، JavaScript تروح تمد لل browser تقول له voilà هاك ليك هذا ال task، كي ترجع la requête، كي ترجع la réponse عاود رجعها لي. Donc هنايا JavaScript هذه باش تحبوا تفهموها مليح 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 لازم تقراو على حاجة يسميوها JavaScript. نديرو هنايا comment JavaScript stack. هنايا stack هذا مش معناتها، ايماجينوها كيما la pile هكذايا. Donc شغل تجي task par task، تسمى هنايا JavaScript راح تشوف هذه ال tasks تاعها، راح تشوفهم شغل une pile وتبدا تهز بالوحده. Donc كي تجيها promesse تمدو لل browser، ال browser يبدا يستنى حتى تجي la réponse ومن بعد يعاود يدخلو لل stack تاعنا هذه، d'accord. Donc tout simplement هكا. Donc JavaScript كي تجيها promesse تمدو لل browser ومن بعد تكمل تيكزيكوتي normal، ومن بعد كي ال browser تجيه la réponse يعاود يدخلها عند ال JavaScript، يقول له هاي ليك، هاي جات promesse، هاي جات réponse. ال JavaScript تقراه. Donc باش نفهموا هذه مليح، اول حاجة نشوفوا كيفاش ال promesse هذا يتكتب. Donc راح نخدموا ب fonction اسمها fetch. Fetch هذه هي اللي نوتيليزيوها باش نبعثوا la requête لل serveur تاعنا. Donc نروحوا لهنا نقولوا له ابعث لل post، d'accord. Donc l'argument الاول هو l'URL اللي راح نبعثوا له ولا ال endpoint، و deuxième argument اللي هو ال objet. ال objet هذا فيه configuration. Donc نديرو شوفوا معايا، ال fetch راح ترجع لي واش؟ Promesse، très bien. Donc ال deuxième argument فيه قلنا هو objet فيه configuration. Donc configuration قادرة تكون for example method. ال method حنا راح نبعثو بال get، قادرة تكون ال headers. Donc ال headers كاين بزاف headers نقدروا نبعثوهم، comme par exemple نكونوا في حاجة تاع authentification ولا نقدروا نبعثو الاخر، نقدروا نبعثو ال key تاعنا، API key. المهم حنا ماشي ندخلوا في les détails هذو، هذو حوايج شوية من بعد تحقوهم كي تكونوا تخدموا في application réelle. Donc حنايا حنخدموا حاجة simple، ماناش حين نهضروا على les détails هذوك. Donc voilà، donc ال fetch هكذا. Donc كيفاش ال promesse هذا وقتها راح يرجع لي؟ Donc حنايا نخدموا بحاجة يسموها then. Donc كي تبعث هذه la requête، بعد ما يجي la réponse، then واش دير؟ ديرو هنا function. Donc حنا شفنا ال syntaxe هذا déjà من قبل، انه نبعثو function هنايا. هذه ال function راح يجي فيها argument نسميه مثلا response. هذا ال argument تسميه كيما تحب، ونديرو console.log response، très bien. وكون ما جاش، كون ما يجيش ال réponse صحيح، سما هنايا رانا نديرو supposons then، معناتها راه رجع لي la requête ولا رجع لي la réponse، pardon، رجعت لي la réponse صحيحه. Mais كون ترجع la réponse غلطه ولا erreur ولا ما على باليش، هنايا نوتيليزيو ال catch، وكيف كيف function وترجع مثلا نسميوه error، ونديرو console log error، très bien. Donc en général c'est ça. Donc باش نبين لكم باللي هذه حاجة asynchrone، نديرو هنا console.log this is first. واش معناتها؟ Donc حنايا ال JavaScript كنا تخدم ligne par ligne. Normalement كي تجي تخدم تقول okay كاين fetch، هذه normalement في ال cas idéal زعما تقول لك fetch okay، ومن بعد then okay. Normalement هنايا لا جا la réponse صحيحه normalement نقولو console log la réponse، ولا نقولو لا جات غلطه نقولو هذه. Donc normalement وحده من هادو زوج هي اللي راح تافيشا، ومن بعد après تافيشي هذه. هذه normalement كون جات ال cas تاع synchronous JavaScript، mais حنا رانا asynchrone. معناتها واش راح يصير؟ D'accord، يجي لهنا JavaScript يقول له هذا راح يرجع لي promesse، okay، نعطيه ال navigateur ونكمل نكزيكيتي. يجي لهنا يكزيكيتي هذه، ومن بعد شوية وقت راح يرجع la réponse. هذه راح ترجع لل JavaScript، يقول له c'est bon، رجع لي la réponse، d'accord، afficher la réponse، d'accord. شوفوا معايا، voilà، نفتحو ال console. شوفوا معايا، شفتوا الوقت هذا؟ شوف، نعاود ندير refresh. شوفوا معايا مليح، شوف طافيشات، من بعد زاد شوية وقت خفيف ومن بعد رجعت لي la réponse. هذه واش معناتها asynchronous JavaScript. نعاودو، voilà، exact. Donc voilà، donc هذه الحاجة الاولى اللي لازم نعرفوها. Donc هذا يسميوه ال promise، JavaScript promise. Donc رجعت لنا حنا la réponse تاعنا، très bien. Donc ثاني حاجة لازم نشوفوها، هذه حاجة في ال fetch. ال fetch une fois ترجع لي la réponse مش راح ترجع لي voilà، كون نحوسو هنا مش راح نلقاو la donnée. Donc راح ترجع لي وشنو؟ راح ترجع لي promesse اخر، d'accord. Donc انا كيفاش ندير؟ لازم ندير نفس الشيء. Donc واش راح نقول له؟ D'accord، هذه واش ترجع؟ نحوسها ترجع لي return واش؟ response.json. هنايا واش راني نقول له؟ معناتها ها رجع لي ال response هذا، بصح واش من صيغه؟ الصيغة تاعو JSON، d'accord. واش معناتها JSON؟ كاين بزاف des formats نقدروا نوتيليزيو، كاين texte، كاين JSON، كاين blob. حنايا généralement نخدمو بال JSON، okay. Donc ما نحبش ندخل في ال détails هذه. المهم هنايا نرجعو response.json، ومن بعد واش نحوسو نديرو؟ Then. بعد ما ترجع لي response.json، donc function هنايا راح ترجع لي ال data تاعي. نقدر هنا نقولو console.log data. donc هنا نافيشي ال données تاعي. نعاودو نولي، voilà، شوفوا معايا، شوفوا معايا، console log first then ونديرو console log، والله هنايا نافيشيو، معليش، نديرو console log second then. شوفوا معايا كيفاش راح تمشي JavaScript ولا كيفاش راح يمشي ال promise. شوف، شفتوا كيفاه؟ donc هذه ومن بعد جات ال first then، شويه زاد جات ال second then. très bien. donc نروحو نحيو هذه، نحيو هذه ونافيشيو ال données تاعنا. très bien. donc افيشالي 100 array فيها 100 object. très bien، c'est voilà. donc يقول لي ال object واحد، voilà، فيه ID 1، user ID 1، وهنايا send auth، ما على باليش شنو هذه. donc شوفوا معايا، نروحوا لهنا، شوفوا معايا، user 1، ID 1، title، ها نفس title. donc هاو جاب لي la donnée من ال serveur هذا، وهنايا ال body، ها ال body. donc هذه ال array فيها 100. bien sûr نتوما بالك ما تبان لكمش بهاد la façon puisque انا راني داير واحد l'extension. نتوما راح تبان لكم بالك هكذا ولا attends، راني داير انايا واحد l'extension اللي يسميوها، voilà، هاي JSON Formatter. donc نقدر انا هذه نديزاكتيفيها ولا ما تبان بواحد la هذه باش تبينها لي مليح، c'est tout. très bien، très bien. donc هكذا نقدر نرجعو la donnée تاعنا هنا. donc هنايا نقدروا هنايا نديرو واش نحبوا ب la donnée تاعنا، نقدروا نعيطوا ال fonction اخرى باش دير لنا ال render هنا. très bien. donc هذه الحاجه الاولى. الحاجه ال deuxième اللي راح نزيدو نوتيليزيوها اللي هي ال async await. donc هذه الاولى une façon كيفاش نديرو des requêtes asynchrones. كاين une autre façon اللي هي انا نحب la façon deuxième خير، اللي هي async await. واش نقول؟ نكريو function، for example let's call it get data. donc هذه ال function واش دير؟ نقولوا لها fetch، ياك نفس الشيء، ونقول له method get، نفس الشيء، نفس الشيء كما درنا. mais كيفاش نخدمو بهذه؟ bien sûr نعيطو get data. هذه ال function نرجعوها asynchronous function. تسمى واش نقول له هنايا؟ async، نقول له هذه fonction راهي asynchrone. très bien. donc وقتاش يرجع لي ال réponse؟ نديرو هنايا let، نخدمو حاجه، نخدمو variable هنا نسميوها response. نقولوا له هذا ال response واش راه يدير؟ راه سيو تقراو شغل English await. هذا ال response راه يستنى فين réponse من هذا ال promise اللي رانا. très bien. donc هنا نبدا ندير console.log response، ونفس الشيء راني عيطت لك get data هي الاولى، mais non، هذه راح تكزيكوت الاولى puisque هذا راح يطول شويه. donc نعاودو نوليو et voilà. donc طافيشات لنا هذه وباش طافيشات لنا ال response. وكيف كيف دوكا ال response هذا لازم نعاود نرجعو. واش من format راني حاب نرجعو؟ حاب نرجعو JSON ولا حاب نرجعو texte ولا؟ donc كيف كيف نعاود ندير نفس الشيء، نقول له response يساوي، راح ندير له override برك، نقول له زيد await فواش؟ response.json. زيد استنى لي response.json. donc نعاودو، ما افيشيناش، افيشي، معليش، response. donc this is first ومن بعد جاتني la donnée. très bien. donc voilà، هكذا دوك ولا عندي ال response هو la donnée تاعي. نقدروا نسميوه، bien sûr نقدروا نقولوا let data كيما درنا من قبل. donc هذا هو response تاعي. donc هكذا انا personnellement نشتي هاد la façon، هذه la façon اللي تبان لي هي cleaner. bien sûr هذا كامل كون تشوفوا ال code derrière مخدوم بال callbacks اللي هضرنا عليهم من قبل et tout. donc فيه حكايه كبيره، مانيش حاب ندخل في هذاك ال sujet. donc حنايا نحبو نتعلموا le concept برك. très bien. donc هكذا قدرنا نجيبو la donnée تاعنا من le serveur. donc ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله راح نهضروا كيفاش نقدروا هاد la donnée نافيشيوها هنايا في ال page تاعنا HTML. donc راح نوتيليزيو create element، set attribute، المشاكل هذو كامل باش نكريو هذا ال card. بعد هذا ال card ناجوتيو لها واش؟ ناجوتيو لها ال title وال body. Bien sûr مانيش بالك، ما نعرف اذا نقدر نزيد ناجوتي ال username وال image والمشاكل هذو. I don't know، it will take some time، بصح ما نعرف، دوك نشوف ماشي حاجه. Donc نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.